يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم عندي دباديب شباب، سلكي خط اول بعد هيك ما يعني شيء احلى من شيء، شو تقلب شو تشوف، شيء احلى من شيء. هاي وجه، شوف اللحية شباب، الحلال كله خط اول، كله خط اول. 16 زوج، العفو 8 ازواج، 16 تك، 8 ازواج. هذني والوانهن مختلفة، هذني ديوچة وهاي دجاجات. شباب اللي يريد له زوج ابيع له، واللي يريد تنشلع اسهل له بيهن. زين، اللي اذا شلع احسب له زوج 75، اللي يريد تنشلع.